قصف على عفرين. هاي الشارع فضي على الآخر، يا لطيف. إسعافات كل الأماكن. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا لطيف يا لطيف.